كيف تبليت، وهذا مكتاب عليا. ضاع شبابي والعمر اللي معاك فنيت، نطلب ربي يخلف ليا، والامل في الله ترجيت، والرابح ديما مول النية، والرابح ديما مول النية. نستاهل انا اللي قلت حبيت، نستاهل انا اللي فيك حنيت، نستاهل انا، وانا نستاهل انا اللي قلت حبيت. أشعة الشمس وتعانون الكثير في فصل الصيف. خصنا إفران صراحة. حقيقة إفران صعب. انتوما لا، انتوما ممكن تعيشوا مزيان في كندا، السويد، كندا، السويد، كندا، فين كاين درجة الحرارة منخفضة جدا، النرويج. اما يعني شمس افريقيا. ولكن كنحبوا المغرب، كنحبوا بلادنا. اكيد اكيد كنستحملوا على ود بلادنا. نعم، والحمد لله، مزيان. ça va، الحمد لله بخير. وكنعرفك كنت نشيط جدا وداير جمعية ديال les albinos، كتقدموا يعني مساعدات طبيه. ايضا. نعم، وكتشتغلوا في المجال الفني الثقافي. Oui, c'est ça، هادشي اللي كاين على لارين. وايضا تتبحثوا على مبدعين من les albinos، لان les albinos، باش الناس يعرفوا، راه تيحشموا بزاف، راه ومن الصعب، راه يمكن انت سي علي راه نتايا من les albinos القلائل جدا اللي خرجتي ويعني وكتهضر على la maladie وكتخرج اغاني وزعما كتقول لهم ها احنا. نوضوا، احنا موجودين. احنا موجودين. حيت عندنا l'association مازال كاينه في les papiers، ولكن في الخدمة ما مفعلاش. ما كيخدموش، ما كيبغي، يعني ماشي actif، كيبغيش actif. حنا قصدنا الوزاره، وزارة التضامن الاسره، يعني باش يساعدونا على حساب les crèmes solaires، على حساب النظاظر. نعم، ايضا الدواء تيكون trop cher. Oui، غالي بزاف، والنظاظر، لان عندنا مشكل حتى في les yeux، حيت كاين لاريم، كاين باش يعرفوا المستمعين معنا الافاضل، يعني les albinos كاين حالات اللي هما graves، بحال الحالة اللي جالسة معك ديالي انا، فيها les yeux، فيها النظر ما كنشوفوش، وفيها الجلد. يعني الا كان الاب والام كيحملوا les gènes بجوج. Mais كاين l'albinos، كاين des albinos اللي كيسوقوا. انا شفت واحد كيسوق، بقيت مستغرب كيفاش كتسوق. انا الا سقت راني نحصد عباد الله خضروا اليابس. Mais الحمد لله، الحمد لله، باش التوعية زعما. كنفضل انا فاش كيقولوا ذاك المثل "بعد من دمك لا يتليك"، يعني من الاحسن الانسان ديما يحاول يفتش على النسب، يبعد على la famille، لان هذه القضية وراثيه. يعني فاش كيكون الاب حامل les gènes ديال l'albinisme والام والواحد باش يكون عارف؟ هي صراحة أنا عندي واحد الأخت، ولد الأخت ديالي في السويد، عشق واحد البينوسا عشقها. هو ماشي albinos؟ لا، albinos حتى هو. ولد الأخت ديالي. وهذه المسألة كان قالها ال médecin الوالدة الله يرحمها، قال لها البنات ديالك إلا تزوجوا من ال même famille يقدروا يولدوا. وفعلا الاخت ديالي تزوجات من العائله، ولدات albinos. Mais باش نعاود لك الحكاية كيفاش هما، حيت les tests ديالهم تما في السويد vrai، فاش قبطوهم داروا لهم le test بجوج بيهم، impossible تزوجوا، وكيبغيها وكتبغي، وبقاو معلقين، ما يصلحش. الدولة منعاتهم. منعاتهم. ان هذه القضية normalement خصها تعمم، لان كاين des cas. دابا ال albinos تزوج albinos، يعني واش الاطفال تيكونوا كيعانيوا من حساسية مفرطة جدا؟ يعني le cas ديالهم تيكون شوية un tout petit peu grave par rapport les autres، وايضا النظر اللي تيكون ضعيف جدا. Oui، هي يقدر albinos يتزوج البينوسا وما يولدوش les albinos. Mais الا كانوا كيحملوا ذاك les gènes قرابين بحالو هو، منعوهم انهم باش يتزوجوا. ويقدر واحد يكون normal ومراته normale ويولدوا albinos؟ Oui. Le cas ديالك. Le père ديالي انا ولا غير هما من نفس، وحنا كاين les gènes وراثيه، يعني داكشي وراثي. كانوا واش دائما السبب الرئيسي هو التزوج من نفس يعني من نفس العائلة ونفس المحيط ولكن هناك سبب اخر؟ لا، هي اختي ريم، هذه المسالة معروفة طبيا يعني. حنا كنا كنتلاقاو بواحد ال médecin، داكشي كيقول لك هو ديما فاش كيكون الزواج من العائلة تقارب. دائما تيكون. داك المثل حنا واخدينه غلط ديال بعد من دمك لا يطلق، زعما بعد من حنا باش العائله. ما عندنا ما نديرو بالمشاكل. لا، هو راه ماشي بحال هكا. هي راه هي في العمق ديالها. بعد من دمك لا يطلق، يعني لا يطلق يعني غتجيب les cas. انا كنعرف واحد الناس مزوجين من نفس العائلة. ما ولدوش des albinos، mais ولدوا الله يستر. حنا هذه القضية كانت بزاف في المجتمعات المحافظه، كانوا ملي تيتزوجوا بعضهم، خصوصا مثلا انا انتمائي لمدينة سلا، يعني عائلات اللي كنت شفتهم، لان شحال هادي كانوا العائلات تيتزوجوا بعضهم، كتزوجي بنت خالتك، بنت حبيبك، ولد عمك، بنت عمك، يعني كانوا النتاج ديال هذا الزواج تيكونوا اعاقه. اعاقه. هي اعاقه بصريه، اعاقه ذهنيه، اعاقه حركيه. حركيه، oui. وكانوا كيشدوهم ويعني وتيخبيوهم، ما تيرضاوش ما قدام كيرضاوش، oui. العائلات. وهذا راه هو le وهنا problème. من جا هذا المثل ديال بعد من دمك لا دمك لا لا يطلق. يطلق. الواحد تيقول لك صافي تزوج البراني. هادشي كاينين بعض المرات، يمكن لك يعني تزوج من العائلة ديالك وما يطرا والو، ولكن تيكون دائما يعني العرضة على ان يعني الطفل يكون يعني فيه شي اعاقه من نوع، يعني شي نوع من انواع الاعاقه، ملي تيكون زواج ديال الاقارب فتيكون شوية صعب. شويه المسالة كتكون صعيبه. C'est pour ça انا عندي وليدات عاديين. تبارك الله، عندك وليدات سي علي؟ oui، bien sûr. تبارك الله ما شاء الله. بعدتي من العائله؟ لا، بعدت انا خديت امازيغيه لان كنموت على الامازيغ. وعرفتي الامازيغ، الزين الامازيغي. oui، الزين امازيغي، الله يخليها لي. الله يخليها مدام لك. ليلى، الله يحفظها وينجيها، عاوناني و la famille bien sûr. نعم، تبارك الله. شحال عندك د الوليدات؟ عندي ثلاثة ديال الوليدات. تبارك الله ما شاء الله. oui. الله يبارك فيك لاله. وليدات، بنيتات؟ لا، وليدات غير ذكور. تبارك الله ما شاء الله. كنا كنفتشوا على شي بنوتة. بنوته، ساعة ما جابش الله، الحمد الخير. لله. الله يجعلهم ان شاء الله ذرية صالحه. امين امين يا رب. عندهم تا هما الجينات الموسيقية الفنيه؟ كلهم لا كيلعبوا la guitare، la guitare. مع كان فاش كان الكونسيرفاتوار في صفرو داكشي كانوا كنت دخلتهم داكشي، كيبغيو la guitare بزاف. كيلعبوا les accords، كيلعبوا هذا، ولكن ماشي كيفاش قلتي لي كان الكونسيرفاتوار، ما بقاش ال conservatoire؟ Non، c'est dommage. هاد المسالة كنتاسفوا عليها في مدينة صفرو، مدينة الحب ملوك، مدينة عيب. الكرز. ومهرجان كبير وشنو يعني الاشكال؟ واش هذاك الكونسيرفاتوار كان تبع لوزارة الثقافه؟ كونسيرفاتوار كان conservatoire municipal مع البلدي الموسيقى. وتكونوا منه اجيال، من ضمنهم انا واحد اللي كنت كنشتغل فيه. انا قريت في الرباط وفي فاس، mais يعني خدمت فيه 16 سنة وانا كنشتغل في كونسيرفاتوار، وكنا كنخدموا غير ب contrat للريم، وتسد، سدوه. واش سلموه؟ حاليا كيقولوا بان سلموه لوزارة الثقافه. شحال دابا من سنة هو مسدود؟ من كورونا فاش وقفنا. اي اي. كوفيد. Quand même. Oui. 5 سنين. 5 5 سنين ولا 5 6 سنوات. 5 ans البطاله، mais الحمد ولكن لله. شوف دابا 5 ديال بعض المواهب الضائعة في مدينة صفرو والنواحي. هادشي علاش كنتاسفوا. الا سدينا على الوليدات، سدينا عليهم دور الشباب، سدينا عليهم الكونسيرفاتوار، غادي يمشيو راه تنقولوا الوليدات سيروا للشارع. سيروا الشارع، والشارع راكم عارفين. سمعت قبيلة كتهضر على مدينة سلا وانا قريت في حي سلا، في مدرسه حي سلا، لان كانت عندي la famille تما. الصراحة سلا كانت نقية بزاف. دابا نخاف نمشي انا سلا بوحدي. لا، باقي لا، شوية كاين الامان. كاين شي بليصات. انا كنت في حي السلام، لان حي السلام شوية نقي، ولكن يعني هادشي راه ماشي هذا غير في الاشكال سلا، راه هذا كاين الاشكال partout. يعني partout. تا صفرو la même chose. عرفتي، والصعب على انك ما كتبقاش تحس بالامان، يعني بالرغم على ان يعني الامن راه خدام لا، الحمد 24 لله، ساعة على الحمد لله. 24 ساعه، يعني القوات المساعدة راه كاينين حاضرين. ولكن راه كاين كثرة الشغب، راه البشر اللي ولا صعيب. صعيب صعيب. كتحس بهم واحد la rage باغيين يخرجها فيك انت، وانت راه ما عندك لا حول ولا قوه. والو. انت راه مواطن بحالك بحالو. كناشدوا زعما المسؤولين انهم يهتموا بالشان الثقافي والفني باش يمكننا نهذبوا الاذواق. الاذواق، والشباب كيقراو. عرفتي، راه كنت كنشوف واحد انا في بعض les chansons عندي هنايا اللي راهم داك البنيتات ديال الكونسيرفاتوار، كنت كنجيبهم ستوديو. كيديروا كوغال، كيديروا ça، oui. حنا فوقيتنا، ياك السي علي؟ واكيد غادي تشاطرني الراي. oui. حتى حنا فوقيتنا كانوا وليدات يعني تيعملوا شغب، وليدات يعانون، لان هاد الاولاد اللي الان، اللي اليوم تنتحدثوا عليهم تيديروا شغب، راه تا هما ضحايا. ضحايا، bien sûr. ضحايا الاميه، ضحايا الجهل. الجهل، ضحايا على انهم ما مشاوش للمدرسه، ضحايا الفقر، ضحايا البطاله. شحال هادي كانت la majorité كلشي، كنتي كتلقى كلشي الوليدات في دار الشباب، في الرياضه. وبعض المرات كاين، حنا دائما هناك ناس اللي جاو كالملائكه عتقونا. كانوا la plupart كانوا اساتذة ديالنا في التعليم. oui، دور الشباب. اكتشفونا، جابونا، جرونا لعندهم. كنتي ما كيكون شي وليد مشاغب كتلقى كيمشي له شي استاذ ولا شي مؤطر في دار الشباب، كيجرو، تيقول له تجي لعندي نهار السبت والحد، ضروري هتكون. وكيمشي لدارهم، تيقول ومخيمات غادي تجيب الصيفية. في مخيم الصيفيه. donc انت ملي تيجي للدخول المدرسي هذاك الوليد تيتقاد. وتا هو الله يكون في العوان، تا هو راه ظروف، راه ظروف اللي كتخليه. انا تنقول لهم يعني ما نعيشه الان هو كان عبارة عن سلسلة متشابكه. كانت المدرسة دايرة خدمتها، كانت الدار دايرة خدمتها، دايرة خدمتها. تربيه الوالدين، كانوا الشبيبات ديال الاحزاب دايرين خدمتها، كان الشارع اللي فيه الجار ومول الحانوت والخضار، راه كلشي كان يساهم في تربيتك. كنتي كتخاف من كلشي. دابا الخوف ما بقاش، راه ما بقاش الخوف حتى من الوالدين. Oui، الوالدين، وهذا هو ال malheur. وعاوتاني وماشي اي شخص يستحق على انه يكون اب، وماشي اي وحده تستحق تكون ام. تكون ام، c'est vrai. راه التربية راه من المنزل. oui، bien sûr، راه هي الاساس، من البيت كتبدا، من البيت. اذا البيت قدينا. وكانوا الجيران كيربيو l'entourage. حنا راه كنا، انا كنت كنخرج فاش كنت في الشهادة وداك الشيء اللي هي دابا كنقولوا لها السادس. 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 يعني الاستاذ راه عرفتي الا شافك كتلعب ولا خارج، عرفتي، وما وجيتي ما وصيبتو تجي ما حافظ وما دايرش les devoirs ديالك. les devoirs ديالك وداك الشيء. غير هي زعما الله يهديهم حتى في التعليم ينقصوا شوية على ذاك الضغط. كنا كنقراو شي شوية وكان كاين واحد المتنفس فين كيلعب ذاك الوليد و كي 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 يعني كي كيفرغ داك الطاقة كيفرغ. ديالو. دابا لا، دابا les parents خدامين، يمكن ما كيتشافوش. انت تدخل كتلقى ولدك ناعس. ناعس. ما كتعرفش كاع كيدوز النهار. هادشي اللي كاين، الله يلطف بينا، الله يلطف. واللي هضر لك مع ولدك تقول له ما عندكش الحق تربي ليا ولدي، انا اللي ربي، القضية وانت هذه. غايب النهار كامل. شحال هادي الوالد، انا كنعقل عليه الله يرحمه، كان كيديني وانا ما كنشوفش وخصني نحفظ وخصني دار، عرفتي، الشهادة الواقعة والرحمن والصباحه تحفظهم. بقينا حافظين داك الصور الى حدود اليوم. الى اليوم، واش فهمتي؟ يعني obligatoire، كل شيء كيربي، كل شيء كيربي. كما قلتي، يعني l'entourage كله كيربي، الجار والعم والدار، والخال وكلشي كيضرب وكلشي. لا، تنقول لا. لهم واخا الضرب يعني غير مسموح به بطبيعة الحال، ولكن حنا جيل كلينا العصا، كلينا العصا. كلينا العصا ولكن خرجنا تربينا. مقادين الحمد لله. مزيانين. الحمد لله، ما معقدين مرضين، ما مرضين ما والو، حنا قال لك ناشطين. قال لك اسحاق، تحياتي لك. قال لك راه كانت الوالدة ديالي تتقول له راه العصا خارجه من الجنه، زعما اللي كليتي العصا غادي تكون مخالك. Oui. وانا واحد الاستاذ كان كيدير لنا الدروس، كيدير لنا المسطره بين صباعنا ومسطره الحديد، عرفتي، واحد المسطره الحديد، وكيدور بحال هكا وكيقول لك خصك تقول l'électricité est bon، l'électricité est bon، قولها قولها، ما تبكيش، قول لي كيدور. ولكن الحمد لله زعما عرفنا شي حويجات، اللهم لك الحمد. ايوا، الله يلطف بينا. امين. حنايا غرضنا آمين. بغينا نشوفوا وليداتنا يكونوا احسن منا oui، c'est ça. ويترباو في oui. يعني في وسط احسن من اللي حنايا كنا فيه. حنا بغينا نشوفوا بلادنا في امن وامان من طنجه حتى الحمد للكويره. لله. حنا بعض المظاهر، حنا يمكن يكون كل شيء زوين، راه كتشوفي حاجة وحده ما كتضرك في خاطرك. Oui. تتقول علاش؟ ما شاء الله، حنايا المغرب كله ورش كبير. كبير ما شاء الله. اذا شاف تقدمنا الاقتصادي، اللي الا شاف الاوراش اللي كاينه دابا، اللي شاف الملاعب اللي حنايا تنبنيو، يعني نحن نستحق هذا الشيء، ولكن ايضا خاص هاد الاماكن وهاد الاشياء اللي هي كدار وهاد ال développement يستحق ايضا ناس اللي يكونوا في المستوى ديالو. انا كنقول يعني شحال هادي ما كانوش les moyens. نقول لك انا مثلا في domaine de la musique، شحال هادي partition كتقلب عليها ما كتلقاهاش. دابا كاين شي حوايج. كلشي متوفر. كلشي موجود، ولكن جيل ما عرفتوش كيفاش داير. الله يهديهم، يعني كلشي اللعب متوفر، المعلومة متوفره. حنا قلنا لا دير بحث، خاصك تمشي للمكتبه. شحال تقرا الكتب تبحث باش تجيب المعلومه. دابا ولاو ما ب clic. oui. دابا كيعجبوني الوليدات، ولاو تيدخلوا l'intelligence artificielle اللي كدير لهم l'exposé، ما محتاجينش، ما فيهم ما يبدلوا حتى مجهود. والو والو. وما تي ما تي ما تيكتبوش، تيقولوا، تيهضروا بفمهم من note vocale وتيخرجوا وكيدير لهم copier coller. oui. لا، c'est dommage، c'est dommage. نتمناو من الله، نتمناو من الله. نتمناو. نتمناو من الله، لان كل شيء زوين الحمد لله. المغرب تطور و بالفضل ديال صاحب الجلاله، الله ينصرو، هاد الاوراش وهذا. يعني نتمناو ان شي حويجات نردوهم. دابا ولات المسؤوليه، الضغط بزاف على الوالدين. بزاف. ولات الخدمه، كلشي خاصهم يديروها الوالدين، خاصهم يربيو، خاصهم يقريو، خاصهم يديروا كلشي. كيقراو، انت هو اللي مهموم. انت مخلوع وما بقاش الهاجس ديال النقطه. حنا عقلتي كنتي خاصك تجيب نقطة مزيانه مشرفه. باش يعني تكون هديه من الوالدين، اي يشري لك شي قميجه ولا شي سروال ولا شي سبرديله. وما دابا كلشي متوفر عندهم، ما محتاجينش. trottinette هذه. والله يقدرنا، ولكن هذا نداء للوالدين وايضا ايضا الاساتذة اللي ولا عندهم يعني مسؤولية مضاعفه باش يقريو لنا هذا الجيل. كاينين باقيين اساتذة اكفاء، اساتذة اللي يعشقون ما يفعلون. هنا نرجعوا لواحد النقطة مهمة وهي الحب. خاصك تربي وليداتك بحب، خاصك تقري اذا كنت استاذ بحب، اذا كنت خدام خاصك تخدم خدمتك بحب، واذا كنت تعشق الموسيقى ملي تدير اغاني بحب فهي كتوصل للناس. هادشي اللي كنبغيو، ما يخرج من القلب يصل الى القلب. نسمعوا اغنية اللي هديتيها les albinos، nous les albinos، نسمعوها tout de suite في Top Étoile، دائما مع نجمنا علي كمال. سبحان الله، جينا الدنيا بلون بيض، لون الحمام، لون السلام، كيف بغى الله جينا. رغم الصعاب تحدينا، قلوبنا تشوف ماشي عينينا. لله الكمال، المهم خلقت الله لينا بإرادة وأحاسيس فينا، عطية الخالق الجلال. ممكن الشمس تأدينا، لكن حبكم يدفينا، يعطينا الأمل. من المغرب وإفريقيا غنينا، بقلوبنا البريئة ترجينا، ناشدو السلام. الحمد لله من فضلوا علينا، ديروا يديكم في يدينا. الحمد لله من فضلوا علينا، ديروا يديكم في يدينا، يتحقق المحال. احنا وحنا احنا اصحاب الهمم، حنايا وحنايا احنا les albinos. Nous, nous, nous les albinos. Nous aimons toujours avec de l'espérance et nous tenons toujours nos croyances malgré la souffrance. Nous avons de la persévérance. Notre vie se balance. Nous avons de la tolérance. Reconnaissant pour cette chance. Oui. Albino. We always love her flame, and we always hold our beliefs despite our life suffering. We have persistence. Our life is winning. We have the tolerance. Grateful for this chance. Nous les albinos، اغنية اللي هديتيها الكل باسم les albinos، ياك السي علي؟ Oui، لا. نعم، هي الاغاني كلهم كلماتك، الحانك؟ كلماتي والحاني، وكاين خلاص باش انني نشكر يعني الناس اللي كيخدموا معايا في الاستوديو، منهم مولاي ادريس ادريسي في التوزيع الموسيقي ديال هاد Nous les albinos، منهم الاخ نظيف فيصل، يعني un guitariste معايا و bassiste en même temps، حكيم ويناخ، بزاف، سيمو مصباحي، يعني واحد la clique كتخدم باش اننا كنوجدوا واحد الباقه اللي كنتمنى انها تعجب الجمهور المستمع. Oui. سي علي، يمكن تواجدك بمدينة صفرو، يعني بعيد شي شوية على المركز، على الرباط، كذا، هو اللي ما خلاش هاد يعني الاشعاع ديال علي كمال في المجال الموسيقي. بالفعل، صراحة، وانا راني قلتها المرة اللي فاتت فاش جلسنا انا وياك، انا مزيود في الرباط والعائلة كلها عندي في الرباط. تحية للناس العلوي، اسماء العلوي ونصيف العلوي، يعني la famille كلها عندي في الرباط. الحمد لله كيقدموا لي الدعم فاش كنجي وكيعاونوني وكيستقبلوني، وهذا راه زعما هذا فضل من الله هذا فضل سبحانه من الله وتعالى. سبحانه وتعالى. صفرو العشق ديالها باش غنيت سوريزا يعني. غنيتي عليها. على صفرو، الحب ديالي لمدينة صفرو بقى شادني. تقاليت شوية باش انني نخرج ونبدل المدينة شوية مع الدراري، مع المدام، مع يعني باش نهز. كنفكر ان شاء الله انني لا سهل الله وحقيقة هو يعني العيش في مدينة صفرو يكون رائع جدا، قريب من الطبيعة. وماشي ما عندكمش هذا الضغط اللي حنايا تنعيشوه في هذه المدن الكبرى. Mais اللي هضرنا قبيلة فاش هضرنا على سلا، la même chose اللي في صفرو. راه صفرو ما بقاتش داك الطبيعة اللي كانت، خصك تضرب مسافات، بحال دابا طلع المزار، طلع مال المدينة ولات كلها طوب وحجر، لان هذه راك عارف. عارفه. هذا هو حال كاع جميع المدن. اللي قلت لهم انا في واحد كنا درنا واحد الوثائقي مع مولاي الطيب العلوي، كنشكرو حتى هو من la famille. كنا درنا واحد الوثائقي انا وذاك الصديق ديالي حكيم وينخ، سميتو au-delà ما وراء النظره، au-delà du regard. كنا درناه، قلت لهم حيد شجرة ودير حجره. يعني البني السيما، ال cascade كان naturel في صفرو، كان les cascades وداك كان naturel. حيدوهم وبناهم. ولا داك الشيء artificiel، يعني السيما، الدروج. خلينا داك الشيء كيما كان. حنا باغيين حنا من نرتوي التراب. من الطبيعة. حنا من التراب، خلينا التراب قريب لينا احسن. باش فهمتي و espérons. راه هادشي اللي تيخلي حتى الضغط النفسي السي علي. Oui، bien sûr كيدير le stress، لان ما كتشوفش الشجيره حداك. هادشي خص normalement تكون مراقبة وصارمه في هذا البني وداك الشيء، ان يكون الديور يكونوا حداهم الشجيرات، يكون التراب، يكونوا وريضات، يكون الربيع. C'est dommage، صفرو دابا les ronds-points ما فيهمش، ما كاينش التشجير، يعني ما بقاش هذه الفكرة ديال الشجر، وحنا محتاجين لهذا الشيء باش كنبغيو نشموا الهواء ايضا باش النقي. نشموا هواء نقي، ايضا جمالية النظره. Oui. راه كاين بعض المرات السي علي راه تيكونوا اراضي يعني كاينين خارجين في les plans جرادي تتلقاهم ولاو des résidences. ولا هذا هنا ملي تنقولوا هذا هو الفساد وهذه هي الرشوة اللي تتكون. كاين des في الصفرو، انا كنشوف lotissement، دار حدا دار، طل من الشرجم سلم على جارك en face معاك في نفس mais الدرب، في الزنيقه فيها شبر. شبر. شبر الارب. الله يعفو علينا. للاسف ايضا يعني كاع الزملاء ديالنا راه ملي تيديروا الملفات، اكيد هذه المواضيع كلها تطرح للنقاش، ولكن حنايا بغينا حلول مستعجله. إن شاء الله. كاينين ناس شرفاء هذا البلد اللي يعشقون هذا البلد وتيخدموا وتيبغيو يشوفوا هذا البلد غادي، وكاينين بعض الناس الله الله يهديهم. يهديهم، الله يهديهم. ما انا كنظن انا الحاجة الوحيدة على انهم ما تيبغيوش البلاد. هذا هو اللي حيت كاين، فاش كتبقى تشوف. منين تيولي الجشع، من تيولي يعني الفلوس تتعمي عينيهم، donc انت ما كتبغيش بلادك. واللي ما تيبغيش بلادو كنظن على ان كلشي كيفنى. الواحد راه انت من نعس يمكن ما تعاقبش وما يعيقوش بيك، ولكن كنقول لهم كنتمنى تكون ضمائركم مرتاحه، كنتمنى تكونوا كتنعسوا مزيان. وراه وشي بعضين بحالي انا اللي بقيت في الصفرو، يعني انا باغي نخرج، ما نكذبش عليكم، الصفرو باغي نخرج منها لان ما كاين ما يدار. بلا انا كنشوفها بلاد المتقاعدين. Un retraité، mais فاش كنهضروا داك l'époque هي اللي كتجرنا. الحنين للماضي، بحال اللي كنا قبل كنهضروا مع السي صديق. كنعيشوا، oui، هادشي اللي كاين. الحنين للماضي. oui. نسمعوا سوريزا. وكنتمناو كل المدن العتيقه، المدن المغربية ترجع للرونق ديالها وجماليتها ان شاء الله. هذا سوريزا، اكيد مدينة صفرو، تنقولوا مدينة حب الملوك. حب الملوك. بان لي هذا العام ما كاينش حب الملوك كثير. كاين غير المهرجان وصافي. البهرجه. نسمعوا سوريزا، نسمعوا سوريزا. J'ai chanté Cerise pour ma ville de Sefrou. Dans mon cœur, l'Aziza, c'est le jardin du Maroc. La verdure, les cascades, le chant des oiseaux, le vieux temps patrimoine raconte des bons moments. Cerise, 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 c'est la ville de Sefrou. Cerise, Cerise, on chante, on danse, c'est la fête. شوف واسمع ويا زاير، مرحبا بك ما بين اهلها، سواقي جارية والشجر ومناظر مناظر تسبي الزايرين بجمالها. Cerise, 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 c'est la ville de Sefrou. Cerise, Cerise, on chante, on danse, c'est la fête. طلع للشلال والوالي وما هذا يما يخطاها، حر المصايف ما تشعر بيه، بندير ولوطر بهاها. وشوف الحبة المحمرة تشهى تبغي تذوق منها، نهدي وسلت منها معمرة غزلة جميع سكانها. Cerise, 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 c'est la ville de Sefrou. Cerise, Cerise, on chante, on danse, c'est la fête. مزينها. صبروا يا الحباب، ياك حب الملوك نزينها. بلاتي على مدينة فاس، على جبال الأطلس وجدها. ايوا مدينة صبروا يا الحباب، يا الحباب، حب الملوك نزينها، نزينها مدينة فاس، على جبال الأطلس وجدها. مدينة صبروا يا الحباب، ياك حب الملوك نزينها، على مدينة فاس. اكيد هادي ساعة مباركة فاش تلاقينا. زوين سوريزا فيها ال mélange ديال بزاف ديال style، ديال style musique. Oui. وعاد يعني روعه الكلام، ومي كنسمعوها بحال ما كنسمعوا المدينة القديمة ديال نعمان الحلو، كنرجعوا Oui. بال nostalgie ومعاك تنتساراو في مدينة صفرو. صفرو فاس، الاستاذ نعمان الحلو راه مدينة فاس، يعني صفرو فاس راه مزيج، يعني حنا بشكل 28. وتبارك الله، Oui. تبارك الله، يعني بجوجهم مدن عريقة مدن جدا عريقة. بتاريخها، Oui. بجماليتها، بجمالية المدينة، بكل شيء. كما قلت لنا قبيلة نرجعوا، نتمناو يرجعوا هذه المدن، المدينة العلمية ومدينة الكراز، يعني يرجعوا لذاك الرونق ديالهم، وجميع المدن المغربية اللي عزيزه علينا. وراه هادشي اللي يمكن اللي بغينا ننميو السياحه، راه بغينا يعني المدن ديالها تبقى محافظ، المدن ديالنا تبقى محافظة على رونقها وجماليتها، نقدوها ويعني يكون هناك تحديث، ولكن ما يفقدش لها رونقها وجماليتها. و surtout حنا الحمد لله بفضل الرعاية السامية ديال صاحب الجلاله نصره الله، الله يشافيه ويعافيه ويخليه ويطول لنا في عمره. يعني ها انت كتشوف جوج ديال les événements جايين، la Coupe d'Afrique و la Coupe du Monde. يعني خصنا نوجدوا هاد الوجهة السياحية للضيوف ولا هادشي، ونتمناو حقا غدا ان شاء الله. ها متبع لبؤة الاطلس. Bien sûr. غدا مربوحه ولا لا؟ لا، مربوحه ان شاء الله. مربوحه مع مالي شحال كتقول؟ وانا كنقول غير انا تنقول 2-1. انا كنقول غير 2-0. انا بغيناها 1-0. خلينا لا ريم، الله يحفظك، خلينا املنا في الله. ولكن انا علاش اسحاق، انا اسحاق دائما تنبؤاته كتكون تيقول لك ورا مالي زعما كتخلعنا. شوف اللي جا، بسم الله على مالي تخلعنا، مالي تخلعنا. خلينا سي اسحاق، خلينا الامل. لا، ما كاين، الامل دائما موجود. مالي راه حنا المغرب. راه عندنا، الله يهديك، راه عندنا اللبؤات، راه ماشي. وراه هما اللي واصلين les finalistes ديال النسخة الاخرى، ياك اسحاق؟ هما les finalistes ديال 2020 2023. الا كانت شي حاجة راه غير غشونا اخي، حنا ما نتمناوش، المهم املنا في الله. ان شاء الله. انا تنقول 2-2. انا كنقول 2-0. خسرنا مع جنوب افريقيا مع البنات، وصلنا ال finale la Coupe d'Afrique تاي مع لبؤات الاطلس. نتمناو لهم التوفيق. ان شاء الله، ونقولوا للجماهير، الجماهير يمشيو ويحضروا. تبارك الله، راه الملعب تنشوفوه بداك الجمالية، واخا صغير، ماشي الملعب الكبير ديال مولاي عبد الله، ولكن ان شاء الله باذن الله بغينا الناس تمشي تحضر، تمشي تشجع لبؤات الاطلس. ان شاء الله بحول الله. ياك السي علي؟ Oui, bien sûr، ان شاء الله. ان شاء الله قريب كاين هناك اغاني في طريق الاصدار ان شاء الله. ان شاء الله، راه جبت واحد الاغنية ديال مولات الخالة، ومن هذا المنبر بعدا كنحيي الاستاذ حميد بوشناق، الصديق ديالي الغالي، عزيز. فنان فنان فنان، كل ما عزيز عليا حميد، رضا وعمر، خوتي هذوك راهم خوتي، انا كنعتبر واحد منهم لان كبرنا معاهم. حتى هو تيعزك سي حميد. لا، بزاف. امين، عارفك تكون معايا اليوم، عيط ليا وصيفط لي message، قال لي تهلاي ليا في علي. الله يحفظو وين الجي، الله يحفظو وين الجي. قال لي تهلاي ليا في علي. Oui، عزيز عليا، ما كرهتش نمشي عنده وجده، كان عنده واحد السهرة في وجده ان شاء الله. ناس وجده كنحييهم لان هذاك المدينة. عزيزه عليك. نعم، المغرب مدينة رائعة. كله الحمد لله والله الا المغرب غزال، راه من طنجه حتى للقويره. الحمد لله، الحمد لله، الناس كلهم كيعزونا وكيبغيونا. الله يحفظنا، الله يحفظنا من الافات، والله يهدي الناس اللي قلنا اللي ما كيبغيش المغرب يخويه. حنا راه حنا كنبغيو بلادنا. حنا شوفي، خليونا حنا مزاحمين مع الناس اللي تيبغيونا. اللي كيبغيونا وكنبغيو. اللي باغي المغرب وباغي يدير معنا يدو، مرحبا. مرحبا. اللي ما عنده ما يدير المغرب والمغرب طالع له في راسو، ياخذ الفيزا والله يعاونو. الله يعاونو. صافي. Tout simplement. مرحبا، واحد يجلس معنا. سهله. يخليو لينا مغربنا، ندبر راسنا به، نقادو خايب ديالنا والمزيان ديالنا وكلشي ديالنا. وعلى ذكر حميد بوشناق، كنا في ال confinement درنا واحد العمل معاه، جمعني معاه واحد العمل، زعما هذاك هو اللي قربني وقربوا ليا، هو املنا في الله. لا كوفيد املنا وكتبقى املنا في الله ديما في اي حاجه. دائما دائما. كانت ذاك الاغنية مرسخه، كان نعيط له، لا كيعيط لك يقول لي املنا في الله، كنقول له املنا في الله سي حميد. وكاين ايضا هذا نداء، يعني كل القائمين على المجال الفني الثقافي، فتكون التفاته les albinos، التفاته كاع الاشخاص من ذوي الاحتياجات الخاصه، يعني تا هما نعطوهم فرص على انهم نعاونوهم، ندعموهم، لانهم يستحقوا. كاينه la matière، فالواحد شوية ديال الدعم عادي يعطينا واحد الطاقة ايجابية باش ننطلقوا. حتى حنا باغيين نشاركوا. حتى انا عندي امنية نطلع sur scène، والحلم ديالي يعني ملي كنت صغير، à l'âge de 7 ans، راني كان نلعب la batterie، يعني نطلع sur scène ب un groupe. نعم، ان شاء الله، ان شاء الله يتحقق المراد. ان شاء الله بحول الله. سلامي لكل عائله، سلامي لكل ناس صفرو، لكل المستمعين ديالنا في صفرو، وتحية ليك ومرحبا بك اي وقيته سي علي، مرحبا بك، باب الاذاعة مفتوحة ليك، ودائما شعارنا الاذاعة الوطنية فضاء مفتوح للجميع. الحمد لله، الله يجازيكم بخير. ايضا نقول كل المستمعين والمستمعات ترقبوا بعد قليل زميلي ابراهيم الفضيلي في عبور 2025. شكرا لكل الطاقم، شكرا لاسحاق شهير في الهندسة الصوتيه، شكرا لعبد الرزاق عصامي وايضا نوال الجعفري في الاخراج، والمتدربتين فاطم الزهراء وهديه. شكرا لكم ونلتقي يوم غد بحول الله. وغادي نختموا مع مولات الخالة، دائما مع فناننا علي كمال. مع السلامه، دمتم في رعاية الله. واللي بغيتها ما بغاتني، اللي هجرتها تبعتني يما. واللي بغيتها ما بغاتني، اللي هجرتها تبعتني يما. واللي قلت بغاتني في البحر رمتني، واللي قلت بغاتني في البحر رمتني، في البحر رمتني، مشات وخلتني، مشات وخلاتو. كرهناها لا تقولي لا لا، كرهناها ويا مولات الخلا. نحبك حب الهبال عليك راني جوال، نحبك حب الهبال عليك راني جوال، عليك راني جوال، نضحي بروحي والمال. لا تقولي لا لا يا مولات الخالة، لا. ما بغاتني، اللي جرتها تبعتني يما، اللي بغيتها ما بغاتني، اللي جرتها تبعتني يما. نويتك تكوني معايا، هديت لك قلبي، نعشق في حبك غاية سرها مخبي، سعزتي في بلايا وسايرة تكذبي، لا تقولي لا لا يا لا يا مولد الغلا. 7 مساء على أمواج الإذاعة الوطنية، موجز للأخبار.